Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. غنكملوا ان شاء الله في لا série des vidéos concernant notre express واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على la preuve de fond. La preuve de fond هو le montant minimum اللي خص يكون عندكم قبل ما تجيو لكندا. وخص هذا المونطون يكون عندكم مينيموم، يكون عندكم 6 mois هو باين عندكم في الكونت. هذه هي لا باز ولا هذه هي لا كونديسيون، ولكن غادي نهضروا على لي زيكسيبسيون ابري. دونك بور هاد لو مونطون مينيموم اللي خص يكون عندكم سي جوست بور فو، يعني ماشي الدوله الكنديه، ولكن بور فو بور سوفينير ا فو بوزوان اي سو دو فوت فامي. يعني هاد لارجون هادي راه ليكم نتوما باش ملي كتجيو في لي بروميير موا بور لانستالاسيون كيتبع لكم بزاف ديال الحاجات، منها باغ اكزومبل الكرا خصكم تخلصوا لو بروميير لي دورنيي موا، خصكم مثلا الفراش فوقاش غادي تجلسوا، غادي خصكم بزاف. كاين ناس اللي كيجيو كياخذوا اون فواتور دوكازيون في الاول، بزاف ديال الحاجات. دونك هاد من الاحسن ان هاد الفلوس يعني تكون عندكم كما قلنا 6 موا هي في الكونت، وماشي ناخدو ان كريدي باش نبينوها في الكونت ديالنا ومن بعد نحيدوها. كلشي هادشي مرفوض تماما، هو بيان سور راه بور فوتر بيان. دونك pour demander la résidence permanente هضرنا على هاد لا بروف دو فون فاش هضرنا على لي زيتاب pour immigrer ou les étapes de notre express. Donc هنا on suppose que vous êtes extrait، خص تكون عندكم هاد لا سون دارجون، ولكن يعني باش تكون عندنا هاد لارجون خصنا ضروري نعرفوا شحال غيخصنا. Donc pour calculer la grandeur de votre famille, vous devez inclure le récurrent principal et votre conjoint, les enfants à charge et les enfants à charge de votre époux ou conjoint. يعني هنا بور سافوار شحال خص يكون عندنا في لو كونت خصنا نعرفوا بعدا شحال حنا، ميم سي هاد لي زانفون ne viendront pas avec vous au Canada ou là ils sont des résidents permanents واخا يكونوا عندهم لا سيتويانتي، ضروري خصكم تحسبوهم في هذاك لو نومبر de personnes qui vont immigrer. هنا غنشوفوا لي مونطون مينيموم دون vous avez besoin pour immigrer. كما قلنا خصنا نحسبوا كاع لي ممبر داكور ونشوفوا شحال غادي خصنا ديال لي فون. Par exemple, vous êtes 3 personnes, vous devez avoir 19 836 dollars. كنتو 4 personnes, تكون عندكم 24 083 دولار. و bien sûr باش تعرفوا شحال دايره يعني بالعمله ديالكم il faut bien sûr la convertir. لانفورماسيون اخرى بغيت نقول لكم هي اشاك فوا راه كيكونوا دي ميزاجور، جو بونس كيكونوا شاك اني، خصكم اشاك فوا تشوفوا في لو سيت واش كاينين دي ميزاجور ولا لا. الا كنتو اكثر من 7 بيرسون، اي بيرسون اديسيونيل لا 8 بيرسون خصنا نزيدوا عليها 3492 دولار. Alors par quoi justifier هاد l'argent؟ كان justifier par des relevés bancaires, des attestations bancaires et des attestations de compte. هنا باش تقولوا باننا عندنا ان بيان ما مقبولاش او لا تاخذوا ان كريدي بيرسونيل ما مقبولاش. جانسيست سور هادشي لان راه ممكن انه الدوسي ديالكم يترفض بسبب هاد لي بيان اللي كتقولوا راه عندنا دي بيان اللي غادي نبيعوهم اون فوا نعرفوا راسنا او لا اون فوا تخرج لينا الفيزا. هادشي ما مقبولش، خص تكون عندكم مينيموم 6 mois هي في الكونت. Alors pour les documents à soumettre, pour justifier que vous avez cet argent, bien sûr vous devez contacter votre institution financière. Les ratatecom des documents imprimés sur du papier avec en tête, d'accord, de l'institution, ou radicounou fi les coordonnées dialha, votre nom, bien sûr les informations كاملين يعني concernant هذيك لا سون دارجون، امتى حليتو لو كونت، لو نيميرو دو كونت، شحال هو لو سولد اكطويل. دونك كلشي غادي يكون فيها. يقدروا يكونوا عندكم دو كونت باغ اكزومبل بيرسونيل، ممكن انكم تجوستيفيو بلي دو لي دوكيومون ديال هاد لو كونت اي لو دوكيومون ديال لو كونت الاخر. يقدر يكون عندكم مثلا ان كونت في المغرب و ان اوتر كونت في ان اوتر بيي، حتى هو il suffit يعني de justifier par des documents اللي هضرنا عليهم و ça va marcher. يقدر يكون عندهم ان كوبل يكون عندهم بجوجهم
دو كونت، خص غير لو ريكورون برينسيبال يكون عنده يبين يجوستيفي بانه عنده لاكسي لارجون اللي كاينه في لو كونت ديال لو كونجوان ولا لا كونجوانت. كاين اللي يقدر يفكر انه يدير باغ اكزومبل، نقول لكم دابا باش ما تطيحوش في هذا الخطا. باغ اكزومبل غتبينوا بانه داز ان فيرمون من لو كونت ديال لو كونجوان لا كونجوانت و فيس فيرسا. المهم اللي كان هو الريكورون برينسيبال ماشي مشكل. المهم الا داز باغ اكزومبل بينتو بانكم درتو ان فيرمون من لو كونت ديال لا كونجوانت لو كونت ديال لو كونجوان، ولكن خصها هي حتى هي تجوستيفي بانها كان عندها داك المونطون يعني اكثر من 6 موا، يعني كاين عندها في الكونت ديالها ماشي في واحد المده اللي هي كتقل على 6 موا. داكو حيت يقدر مثلا غايقول لكم شكون يعني ما قال لنا بانه جبتو ان بري وحطيتو في الكونت ديال لا كونجوانت ودوزتو ان فيرمون باش يبان بانه داز عندهم. لا، هادشي كله حاولوا انكم تيفيتيوه، لانه بصح كيسولوا عليه. ما تخليو حتى شي حاجه اللي دير لكم ان بروبليم. دونك الا بغيتو تبينوها يعني خص حتى هي يكون عندها الفلوس في الكونت ديالها. كاين اون اوتر شوز، هي ان سوبوزون انكم ما عندكمش المونطون كامل. مثلا حنا نعطيو ليكزامبل ديال 18 مليون، لو ريكورون عنده 10 المليون، خاصه 8. هذا لو مونطون مينيموم كما قلنا، خاصه 8. يقدر يبين بانه باع ان بيان، داكور، باع باغ اكزومبل لا فواتور اكزومبل، يدير لو كونطرا دو فونت ويدير اون لتر اكسبليكاتيف كون كوا راه من هذيك 8 مليون جابها من لا فونت ديال هذيك لا فواتور. كاينه حاجه واحده اخرى اللي كنسميوها اتستاسيون دو دون. الا باغ اكزومبل بعتي واحد لو بيان وما عندكش كيف شي كونطرا باش تجوستيفيه، الوغ كدير اتستاسيون دو دون. ماشي واحد من لا فامي ديالك بحال راه هو اللي عطاك هذيك الفلوس، يعني ان دون، كتكون اون يعني ان دون عطاه لك سان كونتر بارتي. ممكن انه خديتي نيت سلفتيه نيت ولكن خص ضروري لا بيرسون تكتب لك او دير معها اون اتستاسيون دو دون بانهم عطاهم لك. هكا تيتقبلوا بيان سور، كتصاوبوها. كاين اللي كيقول كيصاوبها عند النوتير، كاين اللي كيصاوبها كيكتبها عاديه كيامبريميها وكيصاوبوها يعني في المقاطعه. دونك هنا راه هاد لاتستاسيون دو دون حتى هي مقبوله. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم هي الا كان عندكم في لو كونت واحد لو مونطون اللي هو سوبيريور اكثر من 10,000 دولار، ضروري خصكم ديكلاريوه. يعني من بعد فاش كتجيو من بعد ما كتوصلوا للمطار ديال مونريال، فاش كتاخذوا الفيزا وكتجيو لكندا، كاين سيرفيس ديميغراسيون في المطار ديال مونريال وكيسولوكم شحال جبتوا معاكم. يعني واخا عندكم في الكونت، واخا انتم عمرتوا في الكرياسيون ديال البروفيل عمرتوا هذا لو مونطون مينيموم او لا اكثر منه، ماشي مشكل. ولكن فاش كتجيو هنا تيقول لكم واجبتوا اكثر من 10,000 دولار. القانون هنا كيقول بانكم خصكم ديكلاريو الا جبتوا اكثر من 10,000 دولار. كاين ناس كيسولوا واش لو كريدي زعما امباكت عنده كيأثر لينا على لا بروسيدور ديالنا. ما عنده حتى شي تاثير. الناس عندهم دي كريدي خلاهم كيتخلصوا كيدوزوا لي كيكونوا لي بريليفمون اي تو، يعني دازت لا بروسيدور ديالهم عاديه وجاو سانز اوكان بروبليم. الحاجه اللي بغيت نوصيكم عليها هي انكم ماشي تحطوا الفلوس في الكونت قبل زعما انكم تحترموا هاد لا كونديسيون ديال لي 6 موا، ولكن اون فوا صافي بانكم فوزيت باغ اكزومبل اكستري وصيفطوا لي دوكيومون ديالكم في ليطاب فيدرال وتمشوا من بعد تغوتيريوهم من البنكه، ما كنصحكمش، لان يعني يقدروا ما تعرفوش في اي وقت يقدروا يطلبوا لكم ان دوكيومون ديال البنكه. Je pense que j'ai tout dit concernant la preuve de fond. كنتمنى ان شاء الله ان هاد لي زانفورماسيون ينفعوكم. et si vous avez des questions n'hésitez pas انكم تخليهم ليا في لي كومونتير وان شاء الله نجاوبكم عليهم. كنشكركم بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.